أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات
والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا
إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب
وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع
جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح
يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح
يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح
يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع
نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح
يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح